عايش مراية بيك اقول لك بيك، عايش مراية بيك اقول لك بيك، والتربة ما تتلاقى بال ما عرقت. الله. فترة ولقيت الناس ما تهوى الفوق، حتى النوارس تنشتم لو خفقت. الله. وصياح فيضت السلف والدخان فرفح بروحه، وكلها تدري احترقت. الله. ما حد فزع، ما حد فزع يم الغشيم الما كان يدري النوارس تنشتم لو صفقت. الله. مو كافي خربت الخلق يا الشيطان، واستانست والطيح تصبع طقت. وكون بمكان اخوانه حط الشيطان، كان استحالي وقصته هم غرقت. الناس ما تهوى الثجيل ام الخير، تهوى الخفيفة بالفشل ما شرقت. صوت المنيل تلقط الوين الزين، صوت البطون البلهدان وطلقت. هي المقابر تستلذ بالبي خير، هي المقابر تستلذ بالبي خير، تغربنا منها وبيها كلها افترقت. وعقدة الناس عيونهم كل شي تجيس، حتى من اطيح عيونهم سم برقت. ومن بين كل هاي الخلق قلت اعزاز، وكل ساعة اقول انا روحي خوش استنقت. ضميتهم قطرة قطرة الوقت شح الماي من القصص لو بي الدنيا انطبقت. وانطبقت ودقيت قصتهم حيف، لا ما يفرع لمن قصة اندقت. آية الشفاقة الراحت ويا الزينين، آية الشفاقة الراحت ويا الزينين، ظلت الناس التوقف بمجرى الدم. ناعور طبع وكم شليل بمقفال، ناعور طبع وكم شليل بمقفال، بس ما شلت وجهين حتى تشير. وقالوا لي خلصت النهر يا الناعور، شتموني واترس واسقي وانا اتشتم. ان صرت شجرة ويا قبح عين الفاس، يسقوني دهلة وانا صيحا زمزم. وبقاع ظهري ونامت لكم سكين، وبقاع ظهري ونامت لكم سكين، طلعت ومن طلعت قفاها مثلم. عكس الحكي اللي تحجونه طبطبة حيد، عكس الحكي اللي تحجونه طبطبة حيد، والحيد ما يحكي الحكاية ملثم. لبسوا قصصكم كافي فشلتوا الماي، موش الحسن بس كافي ضحكتكم سم. لا توقفوا بنصهم نبي، إي لا توقف بنصهم نبي، الوادم بير ما بينا لاول من صدق يتندم. وسفة ورفاقة هالوقت ليلة ويوم، تلتم لكن تطشر ما تلتم. ذبيتهم ذبة جلد من ثعبان، اشتافاتي للعباس كونت.